السلام عليكم. اليوم غنديروا ان شاء الله واحد الكيكه اللي هي بسيطه باذن الله وسهله في التحضير، وكذلك كتجي لذيذه. دابا حيت قرب ان شاء الله باذن الله العيد، اللي بغى يديرها في العيد لي زانغريديو ديالها هما هادو، المقادير ديالها هما: عندنا كاس ديال سنيده، واحد عصير حامضه، وكاس ديال الزيت، عندنا 4 ديال كيسان ديال العنبه ديال الطحين، وهنا الزيت ديال الحامضه، 5 ديال البيضات ها هما، 3 ديال الفانيات، و3 و4 ديال الخمارات. 4 ديال الخمارات انا شفتهم حيدت لهم كاع، قطعت لهم هذا باش يجيوني ساهلين. وغنزيدو معاه كاس ديال السكر. هانتوما شفتوا كي ولا دابا اللون ديالو، يعني تقريبا بحال هكا كيبيض اللون ديالو ملي قربنا مزيان. دابا غادي نزيدو ان شاء الله الفانيات، 3 ديال الفانيات ها هما، كاس الفانيات وكاس ديال الزيت. هانتوما سيروا معايا بخطوه بخطوه، راه كتجي زوينه، كتجي صفراء هائله وخفيفه. عاوتاني كنعاودو نطربوها، نطربو داك الزيت والفاني. دابا كنزيدو هذيك عصير حامضه وهذا الزيت ديال الحامض، عاوتاني كنطربو. هانتوما كما كتلاحظوا دابا هاد الخليط انا كبيتو دابا في البانيو، والطحين انا راه ديجا غربلته باش ما يكونش فيه داك الكواري وداك الشيء، وكنبداو نصبوه بالتدريج وحنا كنطربو. بسم الله. اللي مهم بزاف هو هاد التطراب. هاد التطراب هو اللي كيخلي الكيكه كتجي زوينه وكتجي فشفشه كما كنقولوا. التطراب كيلعب دور بزاف، ما قديتو طربوها، ولكن كاع الا استعملتو اليد ديالكم في التطراب حسن باش كتحكموا في كنعاودو ثاني. دائما ردوا البال للدقيق، راه كاين الدقيق اللي كيشرب، كاين الدقيق اللي لا. الا شفتوه بقات سائله بزاف بامكانكم تزيدوا. انا ديجا درت فراني سخون، نتوما غطيبوا ان شاء الله باذن الله على درجه حراره 180. كنبقاو كنطربوها ودابا كنديروا ديك الخمارات اللي هما 4 الخمارات. نسيتها كتلاحظوا دابا انا صبيتها في المول باش غندخلها للفران ان شاء الله باذن الله. نتلاقاو ان شاء الله في الطياب ديالها ونشوفوها كيفاش جات. هانتوما كتشوفوا كيفاش جات الكيكه، جات عاليه وزوينه منفوخه والشكل ديالها زوين. انا زوقتها، جبت هذا الطونيك اللي هي بيمو، هذا الطونيك نتوما بامكانكم ديروه، ولكن الطونيك كتجي زوينه، كتجي بحال دايره اللوز ايفيلي. كتحكوها في هاد الحكاكه هادي، في هاد البلاصه هادي اللي
شويه رقيقه. كدهنوا سميتها الكيكه بالكونفيتير وكتزوقها بالطونيك. بغيتو ديروها الشوكولاط الابيض وتزيبغيوها بالشوكولاط الكحل نتوما حرين. بغيتو ديروا العكس عاوتاني نفس الشيء، او اللوز ولا اللي كان. المهم ها كتجي كما كنقولوا اقتصاديه. بسم الله. انا نقطع لكم واحد الطرف شوفوا كي كتجي. على فكره هذه كنطيبوها تقريبا شي ساعه قل ربع. والطحين انا قلت لكم الا كان الطحين اللي كيشرب غديروا 4 الكيسان. كان الطحين اللي ما كيشربش فبارك لكم غير 3 الكيسان ديال الطحين. نتوما كتشوفوا كيفاش كتجي زوينه. شتي كدايره عاليه وصفيفره، داك الحامض كيردا صفرا، والشكل ديالها كيجي على هذا النحو هذا كما كتشوفوا. انا ديجا درت واحده اخرى